أنا بعرف إنه أنتو تعودتوا على النجاح مثلي تماما، وهذا الشي حلو، كتر خير الله. بعتقد اليوم كيفو متصدرة ب Germany وبعدة دول أوروبية مثل العادة، متصدرة عالميا، شرق أوسط، وطن عربي، كل محل. مثل استراليا، امريكا، النرويج، المغرب، المانيا. استراليا، امريكا، النرويج، المغرب، الدنمارك. الدنمارك، جزائر اكيد، تونس اكيد، ليبيا اكيد. والاولى بالامارات العربيه. وامارات، بكل محل، الحمد لله رب العالمين. بس لكم شيء، انه انا نشرت كثيف ومكثف بالفترة الماضية او هي السنة، مصري وعربي وكل شيء، وعملت حفلات كتير. يمكن لانه مش دايما بتكون هيك الاوضاع. تتذكروا فترة من الفترات اللي كنت مش دايما حقدر اعملكم لايفات لانه حتصير حياتي من سفر لسفر. تماما هيك ممكن يصير بالموسيقى، واستمتعوا باللي موجود.